علاش واخا خديتي la marque Tivoli، وحده من الاخوات خدات la marque Tivoli يا البنات، ولكن هي خداتو في الفران ماشي cuisinière. المهم انا راه ماما عندها فران la marque Tivoli، دخلوا عندها صفحة المقتصده وشوفوا تبارك الله الخبز كيفاش كيطيب لها، مطيبه به كلشي، الخبز، الحلوى، الكيكه، البسبوسه، كلشي، اي حاجة اي حاجه، ال gaufres، كلشي عندها ماما فران قلت لكم. وتا هي نفس ال résultat ديالتي انا لقات، يعني ما شاء الله، اللهم زيد وبارك، الحمد لله. اختي فين كاين المشكل؟ نقول لك علاش، ها علاش، ها علاش، ها السبب. ديري بوطه كبيره. اختي البوطه خاصها تكون بوطه كبيرة، والطوندور خاصو يكون جوده واعرة زوينة ويكون هكا، ماشي داك ال direct. صبري نوريك ال direct راه عندي في الدوش. ماشي هذا يا البنات، هذا ما كيديرش في الفران، هذا ال direct ما ديريه شي في ال cuisinière ولا الفران، هذا ما مزيان شي، هذا ما كي ما كوصلش العافية مزيان.